اللهم إنهم ضيوف عندك يا الله، فتقبلهم في الجنان يا الله. اللهم اجعلهم شفعاء لنا، اللهم يسر أمورنا يا الله. اللهم ثبتنا يا الله، ثبتنا يا الله، اللهم ثبتنا يا الله، اللهم ثبتنا يا الله. والحمد لله رب العالمين، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، أغثنا يا الله. تخلى عنا القريب والبعيد يا الله، ليس لنا سواك يا الله، ليس لنا سواك يا الله. رحماك رحماك، رحماك رحماك، رحماك رحماك، رحماك يا الله، رحماك يا الله، ليس لنا سواك يا الله. اللهم ارحمنا وارحم أبناء شعبنا يا الله، ارحمنا وارحم هذا الشعب المسكين يا الله. رحماك في الأطفال، رحماك في النساء، من لنا سواك يا الله. والحمد لله رب العالمين.